السلام عليكم، كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ قلوب رحيمه، اش كديري هنا؟ جينا نزورو اسفي. هاي مدينة اسفي، الدخلة ديالها والرمز ديالها المعروف. خلي السيد يتصور على خاطره. اسفي زوين، اسفي غزال. احنا نتابع قلوب الرحمة ان شاء الله، غندير لكم فيديو صغير في مدينة اسفي. هاي مكتوبة صافي. هانتوما شوفوا واحد المنظر زوين في الدخلة. جي جي وريو المنظر اجي. شوفوا المنظر هنا شحال غزال كيحمق. دابا غادي نمشيو من هنايا. وغادي نمشيو من هنايا وندورو مع الطريق من تحت. وفين كدي؟ وغادي نصورو في راس اللفعه اسفي. دابا غتوريهم راس اللفعه ضروري. راس اللفعه غندورو الطوموبيل، غندورو الدورة وغنجيو. شو منين من هنا وهاي راس اللفعه بقات هنا. راس اللفعه زوينة. اكتشفت مناظر خلابة من جديدة زرنا الوالدية. كنا في سيدي بوزيد، وسيدي بوزيد مشينا للوالديه، والوالديه دابا اسفي ان شاء الله، ومازال غنكتشفوا الطبيعة ديال اسفي ان شاء الله يا ربي. ان شاء الله. يلا نمشيو راس اللفعه. هاي قلوب الرحمة وصلات راس اللفعه. هاي واحد البلاصة زوينة بزاف. اسفي فيها الجبال بزاف. كتشوف الجبال. معقبه. جيت شحال من مرة ولكن ما عمرني اكتشفت بحال هاد الجبال هادشي. هانتوما شوف. ما عمرني اكتشفت بحال هادشي. هاي راس اللفعه، شفتوها؟ ما راهي عمرني اكتشفتها. دابا هادي الناس اللي ماشي من المنطقة هانتوما شوفوا صعب الجبال. باش يعرفوها. دابا حنا كنا الفوق ولكن ما طاحتش عليا الدروج نهبط. البلاصة اللي كنا فيها الفوق. الدخلة ديال كانت ملي فيها- كتكونوا في الوالدية وكتكونوا جايين الاسفي كتوقفوا في la corniche، وفي ديك الدخلة ديال الاسفي كاين واحد الدروج هما اللي كيهبطوا للبحر هنايا la corniche، ولكن انا مع الاسف ما كنتش عارفه، انا عاد جيت. شوف المنظر ديال البحر شحال غزال وكيحمق. شوف. شوفي. شوف. المواج ما كايناش. المواج مهدان. والو، هذا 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 حيت غارق، كاين الغرق هنا. شوف واحد الفليكه جاية قداش، شتيها؟ دينا. شوف صحاب الفلوكه، هانتوما شوفوا المنظر شحال غزال. دينا هادي صغير بزاف. واجي وريهم اللفعه. هذا هو راس اللفعه. قال لك اسفي في هاد la partie ديال راس اللفعه حيت الشكل ديالها شكل راس اللفعه. اسفي شكلها. ما كنتش عارفه انا الاسفي هي شوف شوف المنطقة الجبال، الأخرى شوف. ديال البحر. دابا حنا راه كنا الفوق ملي بدات لكم فيديو، راه كنا فوق هاد الجبال هادو. شوف سبحان الله. انا هاي اللفعه. هذاك تصوري ماشي. لا لا، حنا كنحترموا خصوصية الناس. خصوصية ما نصوروا حتى شي حاجة. ها هي راس اللفعه. ها هي مكتوب حداها رأس لفعة من تصميم وإنجاز نحات عماد المراكشي. شي واحد مراكشي هذا. ها قلوب الرحمة راه طلعات. قيسي اللسان، راه هو اللسان حداك. ما قديش حق عليك، ما قديش. دايرة فيديو لا ولا تصوري؟ يلا صافي وقت حنا يلا تنوريكم مناظر اخرى بعد ما جينا من راس الفعه. ها هي قلوب الرحيمة، جات البلاصة اللي معروفة في الفخار في مدينة اسفي، لواحد البلاصة كيقولوا ليها باب الشعبة. ملي كتدخلوا ليها كتلقاو واحد القوس قديم بحال داخلين مدينة قديمة ديال شي مدينة، وكتلقاو هاد البلاصة هادي المعروفة بالفخار. هانتوما شوفوا القلات، جبانيات بالسوبيرات ديالهم، كيسان، شو طويجنات صغار، القصاري، كلشي كاين هنايا. شو كلشي كاين هنايا. شوف اللي شي في بالكم، ها هما قليلات، ها هما de pour décoration، بغيت تحطيه هكا في صوينين ولا شي حاجة. هما طبيصلات كبار ديال ال dessert. شو هما السوبيرات انواع واشكال بزويقات مختلفة اللي كيبينوا التراث المغربي ديالنا. وباش معروفة مدينة اسفي بالكعك. ها هو الكعك، الكعك المسفيوي وهذا راه كيبيعوه في راسكم الكعك في اسفي، فيما الدور تلقاه، فيما الدور تلقاه كيبيعوه. شوفوا طويصلات وداك الشيء، طويجنات، قصريات، هادو des vases. شوفوا قصريات انواع واشكال. شنو بان لكم؟ شكون عجباتكم؟ شكون عجباتك قلوب رحيمه؟ شي قصريه نجيبها لهم. اللي فيها الخضر، اللي فيها الخضر. فيها درونه خضر. قلوب رحيمه ذوقها، وكل واحد وذوقه. تتقولنا في الكومونتيرات شكون هي القصريه الزوينة حتى تصوب لكم بها شي كسكسو وتصوروا لكم ان شاء الله. شو اللوينات اللي كاينين، كلشي انواع واشكال. هذا الطبيصلات شتيهم الطبسيل الكبير ديالهم، شي service فيه ست طباصل، تما انواع واشكال. شو تما انواع واشكال. هادو طويصلات صغار تا هما اللي بغا يهز 4 6 12 تخليهم عنده في الدار. هادو ما عندكم معلقات الكبار اللي ملي كتكون كطيب كتحط فيهم. هانتوما الناس partout جايين، زعما منظر رائع هنايا. اما هنايا الكيسان انواع واشكال ديال الكيسان. شوف قلات، شو القليلة، شوفوا شو الكيسان انواع واشكال. cadeau هنايا اللي بغى يدير كادوات جميع جميع الكادوات كلشي. كلشي كاين هنايا. عجباني الزهرة، عجباني قلت فيها. وريها لهم غيضرهم راسهم، وريتهاش لهم. فيها الخلخال الناس ما تقدريش دوري، ما تقدريش. الشهر ديك اللي فيها الخلخال. راهي فيها الخلخال، هاي غنزومي عليكم شتو هاي. شنو تقولوا لي ماما؟ نقول لهم السلام عليكم ومرحبا بكم في جزء اسفي، زور هذه المنطقة ديال الفخار، احسن بلاصة، بلاصة زوينة هذه. شي عندي شي شو هنا vase غزال تحطيه في الدخل ديال الصالون ولا ديال الباب ديالكم. تسلفي تسلفي. شوفوا الكيسان هنا انواع واشكال. كتسلفي كتسلفي. فهمتي، بزواقات زعما مختلفة، جميع اذواق ديال الناس، différentes couleurs. هما هنايا طبيصلات انواع واشكال، فيزان انواع واشكال. الصناعة التقليدية ما كاينش بحالها. كاين الابداع في الثقافة المغربية ديالنا والثقافة المسفيويه. شوفوا شوفوا. واعرين تبارك الله، الصلاة الزليفات كتمشيو، حنا كنمشيو نجيو، ولكن ضروري ما كنجيو للصناعة التقليدية. الصناعة التقليدية شي حاجة اللي magnifique magnifique magnifique، عرفتي magnifique. يلا ما نقول لهم سلام. يلا بسلام عليكم.